السعال من أكثر الأعراض شيوعاً خصوصاً لدى الأطفال وتحديداً في هذا الوقت من السنة، والأبرز هو المرافق للزكام. السعال يكون خفيفاً، لذلك يمكن اللجوء إلى السوائل وملعقتين من العسل أو أدوية السعال المصنوعة من الأعشاب. نوع تاني مهم كتير من السعلة هالمرة اللي هو مصحوب بالتهاب الحنجرة، بيكون عنده سعلة باركينج كاف، صعوبة شديدة بالتنفس اللي بنسميه سترايدور وبحة بالصوت. لازم نطلب مساعدة طبية حالا، نتوجه للمستشفى. هيدا سببه فيروس، لكن في نوع تاني شبيه فيه سببه بكتيريا. بيكون الولد تعبان كتير، حرارة 40، مش قادر يتنفس، مش قادر يحكي، لأنه التهاب الحنجرة هالقد شديد والأحبال الصوتية مرمة. لازم نركض على الطوارئ. هون أدوية السعالة ما بتنفع. نوع آخر منتشر بكثرة هو السعال المصحوب بصفير. عادة يكون الطفل يعاني من الأزمة أو الربو ويستخدم البخاخات، لكن إذا احتاج البخاخ أكثر من مرة كل 3 ساعات يجب استشارة الطبيب. نوع الثاني من السعلة مصحوب بالصفير بيصير بالأولاد اللي تحت السنتين، ما سببه ربو، لكن سببه التهاب فيروسي RSV. السعال الديكي من اسمه، السعلة شديدة وكف كف كف، ووراها بيكون في الووب تبع الديك. بس يكون عندنا هي الحالة طبعا لازم نتوجه كمان على المستشفى. هو ممكن يصير عند الأولاد كتير إذا سمعنا إنه تشردق، وعبين ما جينا نشوف لقيناه منيح وما عم بيصعد، ما في شيء. هون كمان لازم ناخد استشارة طبية. العلاج هون إنه ينشال الفورين بودي عن طريق المنظار، لأنه إذا كان هالفورين بودي بقي تحت بيصير التهاب بالرواية، فشل في الرواية. يجب استشارة الطبيب في الحالات التالية: إذا الحرارة مرتفعة، النفس غير مستقر، إذا هناك ازرقاق حول الشفاه، وإلى من هم تحت عمر السنتين إذا كان الطفل غير قادر على إكمال الرضاعة بشكل طبيعي.